السلام عليكم ورحمة الله. اليوم يا اخوان رجعت لكم فيديو جديد مختلف جدا عن ردود الافعال، وهو يا اخوان تحدي كرة قدم. كلنا بنعرف هاي القناة وكيف تعمل التحديات. التحدي كالاتي، راح يجيب لنا 4 صور ومن خلال هاي الصور راح نعرف مين اللاعب. ولكن يا اخوان عشان متعة المشاهدين اي غلطة بغلطها راح اتعاقب، والعقاب هو راح احط على حالي ملاقط يا اخوان. صراحة أنا ما فيش شيء جابرني يعني أعذب حالي بالطريقة هاي، ولكن لازم تعمل أكشن للمشاهد. اسمع، أنا عندي 6 ملاقط هون، يعني إذا أنا بغلط 6 ملاقط بكون فاشل كرويا، بس أنا قوي جدا في المعلومات الكروية يا إخوان. أنا يعني من ولد صغير وأنا بنفطم على الكرة، أنت فاهم كيف؟ حياتي كلها كرة. فإذا أنا أغلط 6 أخطاء، شوف خطأين أنا okay ممتاز، لأنه التحدي مش سهل أبدا. 6 أخطاء هذا أنا ماليش في الكرة. فخلينا نبدأ يا إخوان. اسعمني ب like والاشتراك في القناة. أكثر شيء بحبه يا إخوان إنه لما أنزل مقطع أشوف عندي تفاعل، ولكن أنتم عليكم تحكوا لي حبيتوا هذا النوع من المقاطع أو لا أنزله، لأنه أنا بالأخير بدي دعم يا إخوان، في مجال. ويلا خلينا نبدأ. ليش هيك سريع يا حج؟ مش هيك بدي الصور أنا. أسد؟ لا يا إخوان ما توقعتش هيك، المفروض يطلعوا الأربعة مع بعض، ولا يمكن هيك مش عارف. هاي بداية إيش؟ دقيقة اسمع بس، مشوا لي هذا انه مؤقت يعني بالمخ واسد وبيعمل زي هيك يا عمي. خلص بلينغهام عشان الاسود الثلاثه، فيش عندي غير هيك. بلينغهام يا عيني يا عيني، قلت لكم يا اخوان قوي جدا كرويا، بس لازم ايش؟ سبونج بوب رجله بتوجع، مانشستر سيتي اكلني فودن. يلعب مين هذا؟ اوسكار بوب. مين اوسكار بوب يا زلمه؟ دقيقه، مين اوسكار بوب يا اخوان؟ ما قلناش هيك التحدي من ثاني. بالله عليك بتعرف اوسكار بوب؟ حطها في ذانا بالاول. اي كثير ممتاز هيك. يلا ايش ايرلينج هالاند ويورو يا اخوان؟ ترى المؤقت سريع كثير يعني، جد المؤقت سريع. يعني ليه جايب لنا هالاند وجايب لنا شعر وجايب لنا يورو وجايب لنا اكل؟ خلص مش عارف. أكي كوكوريلا. الله يخرب بيت هيك تحدي، طلعت فاشل كرويا. لسه ضايل 8 دقائق. يوتيوب مصاري كريستيانو رونالدو. إيه كريستيانو رونالدو صح؟ يعني إذا هاي بغلط فيها بكون جد ماليش بالكرة. كريستيانو رونالدو منيح. عندي غلطتين يا إخوان، حممو وميسي وبرشلونة ويورو لامين يامال. يا عيني أيوه هي. خلونا على الخفيف، بلشوها خفيف بعدين بلشوا حمو، خلوا الواحد يدخل في جو التحدي يعني. اما هيك والله العظيم حرام. ماريو متى حارس كأس عالم. يا اخوان لوتارو مارتينيز. مارتينيز، مارتينيز الحارس. شو في يا زلمه؟ بدي انسى. ها مارتينيز، مليانو مارتينيز. ايش في؟ بريمير ليج، الدوري يا حبيبي. مين هذا اللي بعيط على الدوري؟ صلاح. الله يخرب بيته يا اخوان، شو دخلوا في هيك صور يا اخوان؟ بالله عليك تشيزني ايش دخلوا في هيك صور؟ وين احطها هاي؟ هون بوجه كثير. طيب مش راح اعمل هيك تحديات ثاني مرة. برشلونة اتلتيكو. لا دقيقة، قصدهم ايش في هاي؟ انه هو ما بدوش ماشي جواو فيليكس. جواو فيليكس ما فيش غيره والله، اذا مش جواو فيليكس. ايوه جواو فيليكس. ولا فهمت شيء. شيطان برتغال يا اخوان. احنا الوقت يعني صراحة مش كافي. مش كافي الوقت. هذا شيطان بيلعب الشياطين الحمر. برونو فرنانديز يعني زي الفار، اسنانه زي الفار. برونو فرنانديز، برونو فرنانديز منيح اللي جبنا حدا بلشنا نسأل. قلعة الدوري الإيطالي والله اسمها مسخرة. قلعة، طب شو دخل قلعة في ده؟ أنا فهمت يا إخوان، هذا كفارتسخيليا عشان حابسينه يعني في هذا. إيش؟ المفروض هذا ما حسبوش. يلا ماشي. ها آخر مرة في الحلقة اللي بعدها يا إخوان، في هاي الحلقة انتوا اكتبوا لي تحت يعني عقابات أصير أعملها. أنا بديش أختار عقابات. فرنسا مصاري وبركض. فرنسا مصاري وبركض، يعني هو بده يكون عثمان ديمبلي. فرنسي بنزيما، موسى ديابي، ها مش محسوب، يلا مش محسوب مالي دخل. بغني وفيش لعيبة بتغني. فايكنج، هالاند ما مالوش دخل، بعرف انه ماله دخل، بس ما فيش لاعب في بالي. مش يا عمي شو دخله؟ يمكن دخلوا وانا مش عارف. كرة ذهبية، ايش في يا زلمة؟ GOAT. طب هذا ميسي يعني. لا لا لا، الوقت مش كافي، مش كافي الوقت. بديش العب. طيب معزة، كأس العالم، كرة ذهبية، ميسي. شو دخل هذا الطائر؟ عدم المؤاخذة. اخوان ميسي، ميسي الحمد لله اللي عرفنا لاعب يا اخي، الحمد لله اللي عرفنا لاعب مقاتل وشيطان احمر ودرع وانجلترا. الوقت هذا انا ما راح اعترف فيه صراحة تبعهم. شو هذا يا زلمة؟ طيب نعرف نحكي. طيب مين هذا اللي بيكون معه سيف ازرق وشيطان احمر ودرع؟ وهذا بده يكون هاري ماجواير، لانه قصدهم انه مدافع هيك، صح ولا لا؟ وبيلعب هذا. يا عمي روح روح، الله لا يسامحكم. فرنسا وبيلعب في ناروتو، اخ، و Premier League مش مبين وجهه. إذا هذا قصدهم. مش عارف. طب افكر، راح الوقت. والله صعب، والله صعب، والله صعب. ويروح نصرف هاي، ما مش غلط، بمشيها الي هاي. Premier League، انجلترا، تشيلسي. دقيقة دقيقة، Premier League وانجلترا وتشيلسي وبضرب بالرمح. يعني يا زلمة من شان الله شو دخل هذا رمح؟ هذا مين اصلا؟ طيب برميلي هسه يعني لاعب من تشيلسي صراحة، ما في عندي غير انجليزي بتشيلسي، ما في انجليزيين بتشيلسي. سانشو والله برضه هذا مش محسوب، يلا مالي دخل. حية ولا ليغا فرنسي. كوندي، نحن اللي عرفنا لاعب، والله العظيم حرام. كوندي ماشي. يا تحدي يا شو هالقناة هاي يا اخوان، والله تحدياتها صعبة. هذا مبابي، شفت يعني في شغلات معروف، في شغلات كثير صعبة. لا هم، لا هم كثير صعب عندهم، ما فيش عندهم سهل. هذا سهل بس جمجمة بسكر، اعوذ بالله اعوذ بالله، احنا مسلمين ما بنسكر، لو غلطت فيه مش محسوب. بس يلا هم ايش قصدهم في هاي الصورة؟ اسمع، عشان في خمرة ما بدي، مش محسوب، ما الله يبعدنا عن الخمرة. جاك جريليش سكير خمير، ما لنا فيه، ما لنا فيه احنا ولا صورة عرفت غير ال Premier League وهون. طيب هالاند يلا، مع انه ولا دخل، ماشي صح. سوبوزلاي هاي كانت سهلة، ماشي ماشي، هاي كانت سهلة. يا الله، يورو، Premier League، مدافع، اسبانيا، يا عم اقسم بالله بطلت اقدر افكر. وبيلعب Premier League. اي لا، هاي غير مكانها يا اخوان. يا الله وين احطها؟ مش مكان يا اخوان. يورو وبضرب مدفع، مدفعشي. اذا مو في لاعب في ارسنال بيلعب في الدوري الاسباني، بيلعب في مع اسبانيا. هذا شو اسمه؟ ايوه صح، ميرينو، يمكن مورينو حكيته صح، محسوب هذا الي. انا طلعت انا مش فاشل كرويا، هذا مش طبيعي. بردان بردان، بالمر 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 بالمر، حسبي الله حسبي الله، ممنوع. وانجلترا وبعوضه ولا نحل، شو هاي يا زلمه؟ ومصاري وكل هذا مع بعض. دي بروين. مش قادر يا اخوان اضحك، خلص بكفي عقاب لهون. انا بشوف لانه اصلا انتم ما حكيتوا لي تعاقب، انا حمار قررت من عندي. المانيا و Premier League، يا عمي انا هاي مش فاهمها، ومكسور سنه يا عمي، مش هاللعبه هاي يا عمي، والله صعب هذا. يي هاي ماشي، بس مش راح اتعاقب انا، ما لانه الحق عليه يا اخوان، انا مالي دخل. لا ليغا وبعيط، وهذا شعره زي هيك وهذا شعره زي هيك. والله شو دخلوا فينيسيوس هذا يا زلمه؟ اقسم بالله العظيم انه شو هذول؟ يا جرناتشو، جرناتشو لانه بقول لك احتفل كريستيانو، شياطين حمو يا عمي روحوا. طب جرناتشو فيها تفكير بس مش لهالدرجه. سحليه، فرنسي، ما بعرفش العالم هذا، روماني، بيلعب بال Premier League. تنين تنين، ايوه ايوه دراجون، ماشي يلا okay. شو هي الصورة مش مفهومة. سريع، بيلعب في ريال مدريد، مدافع، روديجر، عشان انه اسمر قصده صح؟ روديجر. اي كلب، دب، انجلترا، وتعبان. كيف زبطت معهم يا اخوان؟ كلب ودب يا عم روح انقلع. جالاجر شو دخل في هاي الشغلات؟ هاري بوتر بيلعب في مصارعة، بروح على البوندسليغا ودخل في إعصار ومات، ما بعرف ما بعرف. هاري كين ساحر، من متى ساحر هاري كين؟ ايه شو ها؟ اكل حمراء، كسر واحد. ديمبلي مدافع هذا، لا روميرو. okay okay يعني خلص الفيديو وخليني اخسر، انا اصلا صرت غلطان. برشلونة بدري ويورو اشقر، بس هذا فيرمين اولمو. لا طلعت فاشل. هذا يصير ماريو اللي صاحب ماريو بعرف شو اسمه، ايطاليا وباكل كيك وبصد. ماريو، بس شو دخل ماريو يا اخوان؟ ما دخل دوناروما، دوناروما طويل، هذا مش طويل يعتبر كماريو، قلم هذا. الله، بيتكوين برازيل ولا ليغا ونمر. نمر نمر دقيقة، نمر نمر اخوان، مين النمر اللي في الليغا هذا؟ والله انا عارف انه سهل. روديجر، رودريجو، فيتو روكي، فيتو روكي، فيتو، والله هي سهلة يا اخوان صراحة. متى بيمسك اللابتوب وعنده نجمة، طيب شو دخل ابل؟ هو تفاحة يعني؟ تفاحة. مش بلا بيحكوا له تفاحة، وحتى راح شكل ميسي وزعل وما عقاب. خلاص معلم معلم. عضلات، هذا بعرفه. Premier League وعضلات. أداما تراوري، أداما تراوري. بعدين الوقت مش طبيعي. خلص الله لا يسامحكم. حكى تليفون مع واحد مشيب مدافع برازيلي. ايه طب هذول شو هذول؟ تياغو سيلفا، جيسوس، مدفع ارسنالي، ايه مصري محمد صلاح. شفت قد ايه هذا سهل؟ بدي اجيب لك واحد بيعرفش في الكرة راح يعرفها، بس في شغلات كثير صعبة. يخرب بيت هالتحدي. اها يه مين يا اخوان؟ سريع قوي حديث، بديش اعرفه. ما بدي اعرفه يا عمي. فيرنر شو دخلوا في هاي الشغلات؟ خلص التحدي، حسبي الله ونعم الوكيل يا زلمه. اوه اخوان يخرب بيت التحدي والله يا اخوان، اقسم بالله كثير صعب هذا يا اخوان، كثير صعب كثير صعب. خلص مقطعنا لهون. اذا حبيتوا هيك تحدي اظل اعمل زي هيك في عقابات، اكتبوا لي تحت بدنا، واكتبوا لي العقابات عشان حلقة بكرة، حلقة بكرة اعمل هيك وكذا. والسلام عليكم.